بيبدأ الفيلم بمجموعة من الجنود وهم بيطاردوا تنين وشكلهم عبط عموما، فالتنين بيقول لك يا عم ابعد عن الانسان وغني له، وبيروح على العش بتاعه. الجنود بتناونوا في دماغهم وبيقولوا له بص احنا هنجيبك يعني هنجيبك، وبيروحوا نازلين وراه. التنين هو كمان بيقول لهم لا بقى ده انتوا مش ناويين تجيبوها البر، هوبا نفس يمين نفس شمال بيعمل من الجنود حبة شيش طاووق. الملك بيلاقي كام جندي كده لسه جنبه في التتبيله ما تشوش، فبيندع عليهم عشان يقفوا حواليه، ولكن التنين بيخلص عليهم. وبنقفل بمشهد وهو داخل على الملك. بنتنقل بعد مرور 100 سنه على الحادثه دي، وبنلاقي ايلودي واختها بيلموا خشب وحاجات عشان يستخدموها. فجاه بتعدي عربيه رايحه ناحيه القلعه بتاعتهم، فبيرجعوا على هناك وبنلاحظ ان في مجاعه في القلعه، ومن الواضح كده ان البنتين دول يبقوا ولاد الملك. بيدخلوا يلاقوا الولايه اللي كانت جايه في العربيه واقفه مع ابوهم، وبعد ما بتمشي بيتضح انها جايبه عريس غني عنده اموال وذهب وما الى ذلك. المهم يا سيدي ابوها بيطلب منها تتجوزه عشان ينقذ قلعته وشعبه من الفقر اللي هم فيه. ما طولش عليكم البت بتوافق وبيسافروا وبيوصلوا على مملكه اوريا اللي فيها الامير. بتقابل ايلودي هنري وبيخرجوا مع بعض عشان يتكلموا، وواضح كده ان الدنيا زبادي في الخلاط والحياه حلوه. ولكن امه الحرباء بقى مسكت مرات ابوها واديتها كلمتين في جنابها وقالت لها بقول لك يا وليه انت الجوازه دي ما تنسكوش انتوا مين، احنا كنا محتاجين عروسه واديناكوا تمنها، مش هتصاحبيني بقى تفضلي ماشيه ورا طول النهار. بتروح مرات ابوها على طول وتقول لها بنت يا ايلودي انا مش مرتاحه للجوازه دي وشكل كده في حاجه، وابوك التاني مش راضي يقول لي هو اتفق مع الولايه ام هنري دي على ايه، وكل لما اساله يزعق لي. ابوها بيجي هو كمان على السيره وبيقول لهم متجمعين عند النبي خير في حاجه ولا ايه، فبيقولوا له ابدا يا سيدي الناس ده احنا بنرغي بس شويه كده قبل الفرح. فبيقول لهم لا انتوا تخفوا رغي بقى وتخشوا تناموا عشان الفرح بكره. وبالفعل بتتجوز هي وهنري بيركبها الحنطور وبيتكلوا على الله. البنت بتساله هو احنا رايحين فين يا هنري، قال لها مشوار كده بس لحد الجبل، في طقوس معينه عيلتي لازم تعملها وانا مش بحرق لك، بس واضح كده انه هيعش بيها التنين. بيوصلوا هناك وبيلاقوا ناس لابسين اقنعه مستنيينهم، وانا كان نفسي الصراحه اقول لك يعني دي حفله تنكريه، بس طلعوا بجد هياكلوها للتنين. باختصار كده مملكتهم عامله اتفاق مع التنين ده تاكلوا بنات من العيله الملكيه كل جيل عشان يسيبهم في حالهم. بيخلصوا المراسم والبت الغلبانه مش عارفه حاجه، بيشيلها هنري بعدها بقى ايه على اساس مروحين، هوب بيديها واحده انت تقيله قوي انا مش قادره اشيلك، طريق السلامه انت فاكرها هتموت يا اسطى تبقى عبيط. بتقوم البت متخرشمه وبتسمعها التنينه بتحاول انها تهرب، ولكن المكان ضلمه زي ما انت شايف. التنينه بتسالها انت اسمك ايه، فبتقول لها ايلودي انت هتطلعي لي بطاقه ولا ايه، فبتقول لها لا خف انا هاكلك. بتجري البت والتنينه بتجري وراها وبتبدا تنفخ عليها النار. بتنجح في النهايه ان هي تستخبى منها، ولكن بعد ما حرقت لها رجلها. بتروح البت تدور على اي حاجه تستخدمها في الكهف وبتلاقي حاجات بتنور كده، فبتجمع منهم شويه تحطهم في كيس. بتبص للسقف بتلاقي فيه تلج كده وبينقط ميه، فبتقول يا فرج الله اخيرا بقى شويه ميه الواحد يبل ريقه. بتفتح بقها للسقف عشان تشرب، هوب بتلاقي حد فتح السخن على الساقع، التنينه وصلت. بتجري منها البت مره تانية وبتستخبى. بتوصل بعدها على مكان واضح ان كان في بنات قبلها فيه وحاولوا يستخبوا، وبيتضح لها ان الحاجات اللي لميتها دي بتعالج الجروح، يعني بتنور وتعالج 2 في 1 سبحان الله. بتلاقي خريطه للكهف مرسومه البنات اللي قبلها كانوا عاملينها. بتبدا تحدد مكانها في الكهف وتعمل طريق للخروج منه. بتوصل لممر واصل لخارج الكهف ولازم تتسلقه وبيكون مليان حاجات حاده. بتبص على الارض كده بتلاقي تاج سايباه بنت من البنات، واضح انها نجحت في الخروج واستخدمت التاج ده عشان تتسلق الكهف. بتبدا بالفعل تتسلق، ولكن وسط ما هي شغاله بتوصل مين؟ الله ينور عليك التنينه. بتكمل تسلق، ولكن هوب البلوره بتتكسر وبتنزل البت على بق التنين عدل، وشكلها خلاص كده ايه انت فاكرها هتموت تبقى عبيط. بتشبط في بلوره تانية وبتنجح اخيرا في الخروج. انت فاكرها برضه هتخرج مش بقول لك عبيط. بتلاقي نفسها واقفه في حته كده فوق الجبل واللي هو نط بقى، فبتحاول تندى على حد من بعيد يساعدها. استر يا رب جت منين دي؟ انت ورانا يا ست انت. لسه هتولع في البيت بتسمع حد بينده عليها، فبتروح تشوف مين ده اللي اتجرأ وجه الكهف عندها. تقريبا كده ابوها ضميره انبه بعد ما باعها فجاء عشان يدور عليها. بتجري البت هي كمان عشان تلحق ابوها، وبيتضح لها في الطريق ان التنينه مش بتقتل بنات ملكيين عشان تسيب المملكه في حالها، ولكنها بتعمل ده مقابل ان هم قتلوا ولاد التنينه دي. بتوصل التنينه وبتبدا تقتل في الكام راجل اللي ابوها جايبهم معاه، ما بيفضلش غيره، فبيمسك سيفه وبيجري عليها. بتضحك انت فاكره مش هيعرف يقتلها، لا المره دي انت مش عبيط، هو فعلا مش هيعرف يقتلها. بيسألها عن بنته وانه ندمان على اللي عمله ومش هيسيبها، فبتقول له هي مستخبيه وبتتفرج علينا دلوقتي، احسن لك بقى تقول لها تيجي بدل ما اعمل معاك السليمه. فالراجل بيستجمع كل قوته وبيقول لها قشطه بت يا ايلودي انا ابوك يا بت ولازم تسمعي كلامي، اوعى تخرجي يا بت. بتتعصب التنينه وبتديله كام مخلب كده تريحه من عذاب الضمير. بتبدا تدور بقى على البت مره تانية، ولكن بيبقى في واحد من اللي كانوا مع
مع ابوها مستخبي، التنينه بتسمع صوت رجله فبتجري وراه، بتخرج تروح لابوها تلاقيه خلاص بيفلفص وبيقول لها سامحيني يا بنتي وابقى اعملي لي كولدير على ناصيه ليفربول. بتبوس البت دماغه وبتقول له مفيش فلوس للكولدير يا حاج، اتكل على الله انت بقى دلوقتي. على بقى ما التنينه بتروح تخلص على الراجل التاني، ايلودي بتفلق على بره. بتتعصب التنينه بعدها وبتبدا تحرق في المملكه. بتغضب الملكه القرشانه وبتروح تجيب اخت ايلودي الصغيره وترميها للتنينه بالعند في ايلودي. ايه فاكرها هتموت يا اسطى؟ تبقى عبيط. بتجري مرات ابوها تدور عليها لحد بتلاقيها وبتقول لها الحق يا بت، دول خدوا اختك مكانك وهيغدوا بيها التنينه. بتجري ايلودي هي كمان، قطعوا نفس الواحد منهم لله عشان تلحق اختها، وبتعمل كمين للتنينه بحيث ان هو يعمل صوت فالتنينه تروح عليه. بتاخد سيف ابوها وبتجهز نفسها وراح تعمل حمله على الزرازير. التنينه بتسمع الصوت فبتروح، ولكن على مين؟ ايلودي اصلا كانت واقفه عندها. اول ما بتمشي وتسيب المكان بتاخد اختها وبتقول لها يلا يا بت بسرعه مفيش وقت، ولكن للاسف التنينه بتلحقهم. هنا بقى بتقرر انها مش هتهرب تاني وهتقف عشان تحاربها، وبعد ما بتخبطها كام سيف كده بتزنقها التنينه. البت بتقول لها انها مش من العيله الملكيه وملهاش ذنب في قتل ولادها، ولكن التنينه بتنفخ نارها وخلاص ايلودي هتموت. انت فاكرها هتموت يا اسطى؟ تبقى عبيط. بتنط ايلودي والنار بترجع على التنينه تشويها، وبتمسك البت سيفها وبتقول للتنينه انت اتضحك عليك يا بنت خالتي زي ما اتضحك علينا. فالتنينه بتقول لها خلاص بقى ايلودي ما تعذبينيش اكتر من كده وليه اقتليني وخلاصي، ولكن البت زي ما انتوا عارفين حنينه فبتروح تجيب البتاع اللي هي الاتنين في واحد دي وتعالجها. بترجع بعدها على القصر تلاقي هنري بيتجوز واحده تانية، معرفش هو عايز كام واحده يعني عشان يشبع التنينه، فبتقول لها ربع بت دول هياكلوك للتنينه. ام الولا هنري بتقول لها انت ايه اللي جابك هنا؟ مش كفايه اللي عملتيه؟ والله ما انا سايباكي. هوب بتظهر التنينه من وراها. ايه فاكرها هتحرقهم يا اسطى؟ هتحرقهم عادي ما تقلقش، يعني انت مش كل مره هتطلع عبيط. بترجع بعدها البت لاختها ومرات ابوها وبيرجعوا على بيتهم، وبتبقى هي والتنينه اصحاب، يعني مش عارف ايه نوع الصداقه اللي يجمع تنين مع انسان، بس بقوا اصحاب ورجعوا سوا على مملكتهم. لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لنا لايك وشير وتقول لنا عايز تشوف ايه في الحلقه اللي جايه. سلام.